بابا، عندي موضوع وياك. تعال بابا تعال، خلينا نشوف شنو عندك. بابا، اقول الموضوع بس اهم شي لا تصيح علي. اي بابا، ايش عندنا نصيح عليه؟ خلينا نفتهم الموضوع اول شي. بابا، انا انطوني النتيجة راسب. ولك شلون راسب؟ كل هذا الصرف صرفت عليك ونجحتك وخلتك احسن مدرسين واحسن مدرسة، وتالي ترسب؟ بابا، بس هالسنة، السنة الثانية راح انجح واجيب درجات عالية. ولك خوخة، هاي السنة الثانية ترسب؟ ايش قد صرفت عليك؟ السنة الجاية اذا ما تنجح اخليك تشتغل عمالي وانت بهذا صغرك. اي بابا اي، اوعدك راح انجح. يلا okay، هاي اخر فرصة لك، فهمت لو لا؟ انت تعبتني كلش. لا لا بابا، والله اوعدك السنة الجاية راح ادرس كلش، ومن هسه ادرس حتى السنة الجاية اصير اشطر واحد بالصف. عافية بابا عافية، بس ما اريد بس حكي، اريد فعل. لا بابا، هاي اخر مرة، انا كنت ملتهي وهسه راح ادرس. يلا بابا روح روح، بس شي يخلصك من امك؟ امك تعبت عليك كلش ودرستك، هسه شو يصير بيها اذا تشوفك راسب؟ يلا روح روح ابني روح. يلا بابا، okay bye. يلا بابا روح اخذ كتبك وان شاء الله تنجح، وراح اخليك احسن مدرسين هالمرة، كونوا يدرسونك عدل وانت كنت تفهم، وكون ما تدور لك العاب او شي، وراح اسحب منك النقال، اخليك تدرس بس بالكتاب ويمك معلمين، okay؟ اي okay بابا okay، ان شاء الله راح انجح. يلا ابني، هسه انا تاخرت على الدوام، راح اروح، يلا bye. الله وياك بابا، الله وياك. يلا ابني، مع السلامة.